اليوم آخر أيام العيد، طلعت أتغدى برا، طلبت 3 نفرات مشاوي وطلعت جوعانة من المطعم. المكان جدا نظيف ومريح وبارد، وريحة الأكل كلش تشهي وتفتح النفس، واللحم مالتهم والمطبخ مكشوف قدام الزبائن، يعني يشوفون العملية كلها من التقطيع للشوي. أول ما قعدنا اجتنا الضيافة وكانت فد شي مرتب ونظيف، بس الموظفين مالتهم شوية وجوههم مقلوبة، خاصة الكابتن مال الصالة. الطرشي والخضرة والليمون والبصل والمي كلهم كانوا طيبات. كباب اللحم وتكة الدجاج والمعلاق وتكة اللحم كلهم طيبات، بس تكة اللحم كانت طرية وطيبة كلش. سعر النفر 12,000، بس الكمية كلش كلش قليلة، يعني ما تشبع إنسان بالغ، وأنا رحت جوعانة. طلبت 3 نفرات وما شبعت، آخر شي قعدت آكل خبز وخضرة. أردت أطلب نفر رابع بس زوجي قال لي راح تهجمين بيتي، روفي نرجع نشتري كيلو لحم ونشويه بالبيت هواي.